الدراري، تحياتي لكم كاملين. كما كتعرفوا الجديد، فيديو جديد، وان شاء الله كما شفتوا في العنوان. جيت المعرض ديال tout ce qui est électrique في المطار وفي التكنولوجي ديالهم الجديده. donc راه حنا غادي نحاول ان شاء الله نوريكم الجديد في هذا ال domaine، تشوفوا شنو اللي داخل جديد، شنو هما الماطر اللي ولاو جداد électriques. كاينين حتى les motos العاديين بطبيعة الحال. donc غادي ناخذوا une idée على les marques اللي ولاو، على les performances ديال les motos. donc خليكم مع الفيديو. كما كتشوفوا، هذا هو المعرض اللي جينا ليه، راه كاين حدا جامع الحسن الثاني. donc دايرين فيه هادشي كما كتشوفوا، المعرض الدولي لقطاع الغيار والسيارات الكهربائيه. الصراحة ما لقيتش les voitures. كاينين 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 كاينين، يا ربي شفتو ما صورتهمش. انا بقيت مبازي على غادي يسالي في le 18 سبتمبر، ما عرفتش. de toute façon راه غنخلي لكم النوامر التليفون ديال الناس اللي كاينين، غادي نخلي لكم numéro التليفون ديال الناس اللي غادي نهضروا معاهم وهذا، comme ça باش الا خصاتكم شي حاجة تمشيو لهم نيشان. هادشي اللي كاين. هانتوما les amis، هادي c'est une marque ياديا. دابا هادو ولاو كيديروا les motos électriques. انت كتشوفوا الجديد دابا ديال الموتور électrique كيفاش دايرين. هذا بحال دابا هذا صغير، كاين هذا style scooter حتى هو، ولكن اللي واعر هو هذا اللي كما قلت لكم، هذا هو ال style، ما عرفتش، المهم خطير. شحال فيه؟ ما عرفتش la fiche technique ديالو، غادي نحاول نشوفها غير ناخذ شي فكره. شوف ليا، شوف trottinette. هادشي اللي جاي دابا من هنا لقدام ما غيبقاش l'essence ولا غيولي غير l'électrique. شوف شوف كي داير، شوف تبارك الله، شوف. شباب، هو معنا سي انس تبارك الله، responsable على هاد la marque هادي. La marque باش حتى الناس يعرفوها. Bien sûr، مرحبا. Alors اسيدي، حنا la marque هادي numéro 1 mondial في العالم، ماشي غير في المغرب. donc chinoise، هي marque chinoise. سيدي تبارك الله، les ventes ديالها، حنا on dit numéro 1 mondial، ماشي غير زعما ب la notoriété ولا شي حاجه، en termes de chiffres. Chiffres، nombre de ventes وكلشي. Donc numéro 1 mondial في scooters électriques العالم كامل، زعما côté notoriété، côté service après-vente، كلشي مزيان الحمد لله. دخلنا المغرب في 2023، دابا تقريبا عندنا غادي 2 ans et demi. Alors الدراري، هو معنا سي صلاح، responsable commercial و responsable على les showrooms. Donc راه غادي نشوفوا plus ou moins، il va nous donner زعما une idée على les nouveautés ديال la marque. شنو الجديد عندك السي صلاح؟ مرحبا بالاخوان المشاهدين. اول حاجة كنقدم لكم راسي، صلاح، responsable commercial ديال كولتور موتو. كولتور موتو اللي كنديروا la marque كينكو و la marque ياديا. ياديا اللي كتشوفوا دابا حنا les stands ديالها. ياديا c'est le numéro 1 mondial، c'est une marque chinoise. اللي كنقولوا numéro 1 mondial، c'est en termes de ventes. 2024 واصلين 18 millions véhicules، و la gamme عندهم variée، la gamme عندهم تقريبا كاع les utilisateurs، وكل واحد واشنو غادي يحتاج، كل واحد اشنو غادي. Donc ملي كندويو على la gamme اللي كتبدا من des petits scooters بحال هذا. هذا. هاد E3، c'est un modèle destiné pour الناس اللي عندهم usage limité، kilométrage limité. Limité. Pour des étudiants اللي عندهم trajet صغير من الدار l'école. Donc c'est un scooter immatriculé bien sûr، avec matriculation. تبارك الله. ديالو، donc en termes de sécurité كتبقى tranquille. هاد القضية سي صلاح، اسمح لي نقاطعك، هاد القضية مهمه. علاش؟ دابا مني ولات فيهم l'assurance ولا ال matricule، au moins بعدا راه قانوني، حيت حنا عارفين tout ce qui est électrique وقيله ما كيكونش فيه القضيه. ماشي électrique، هاد ال cas كاينين في certains produits اللي ما داخلينش في catégorie ديال سكوتر. ديال سكوتر. هذا c'est un scooter. تبارك الله. بحال هادو c'est des scooters اللي كيت immatriculé. Donc هذا l'autonomie ديالو كتبدا من 30 حتى 35، vitesse max 25، batterie ديالو amovible، تقدر تشارجي soit هنايا soit كتحيدو. تهزو تدير، d'accord. تبارك الله. كاين اللي اكثر منه، كاين ال RN اللي هو هذا الموديل هذا. هذا الثمن ديالو كيدير 9500 درهم. تبارك الله. و l'autonomie ديالو كتقدر توصل حتى 65 كيلومتر ديال l'autonomie. 65 كيلومتر يبقى شاد الا شارجيتي الموتور. ها انتم الشباب، اسمعوا. هذا اللي équipé par des batteries graphène. Alors شنو هو ال graphène؟ ال graphène واحد la technologie، هما c'est à la base des batteries acier كيكون فيهم des matières en graphène. Donc كتطلع، ملي كنقولوا acide ça veut dire l'acide بحال ديال les batteries اللي فيهم ال plomb. كتكون فيه هذيك la matière ديال الجرافين اللي كطلع l'autonomie وكطلع حتى la durée de vie ديال ال batterie. Donc ملي كندير la batterie graphène، غير هو كيكونوا des batteries كبار ثقال، donc ما كيتزولوش من الموتور. donc بالنسبة la batterie هنايا fixe، كيتشارجا في الموتور مع prise 220 هادي. 220. Exactement. عندك le caisson arrière. بالنسبة للناس اللي كيبغيو autonomie اكبر. ما كبر. اسمح لي، بغيت نسول شي حاجه. لا لا، سير كمل. بالنسبة للناس اللي كيبغيو autonomie اكبر، كاين الاويت، هذا الموديل هذا. كاين هادو فايتين وقيلا 65 كيلومتر، ياك انا الشباب؟ يقدر يوصل حتى ل 100 كيلومتر ب l'autonomie. تبارك الله، تبارك الله. يعني كناخذ واحد ال variante ما بين 80 حتى ل 100. كيف ما كتشوف، الاويت اس كيجي avec des roues 12 pouces، donc في الركبة ديالو بحال راكب على سكوتر. عندك هنايا ال coffre ديالو، ال coffre كبير ديال 32 لتر. تبارك الله. حتى هو équipé par batterie graphène، كيكون ال batterie ديالو fixe، donc خصو حتى هو prise. سي صلاح، غادي شوف، انا عجبني هذا الموتور هذا اللي عجبني انا صلاح، بغيت انا هذا اللي شوف انا عرفت. المهم شباب، باش تفهموا واحد الحاجة الشباب، هذا الموتور اللي غادي نوريكم دابا راه ما كاينش disponible pour le moment. C'est lancement ديال هاد la référence هادي، غادا تدخل، ولكن راه شوفوا هاد شي حاجة اللي واعره. سي صلاح غادي يهضر لنا عليها. المهم ما غيكون لا فكرة ديال الثمن لا امتى غادي يكون موجود. غادي تشوفوا الموتور نهار غادي دوزوا عندهم. فين كاين ال showroom بعدا؟ حنايا كاينين في 2 مارس. 2 مارس. كاينين في الفيدا، ولكن بالنسبة للاخوان فين ما كانوا في المغرب كامل، الا بغيتوا تتواصلوا معايا نخلي لكم numéro التليفون ديالي، وديك الساعة فين ما كنتي في المغرب نصيفطوك عند les revendeurs agréés ديالنا. عطيني ال numéro التليفون ديالك قبل ما ننسى، باش ما ننساوش. شحال سي صلاح؟ 061 977 937. تبارك الله، سهلة. سهلة. سهلة سهله. الدراري، غنشوفوا نوريكم هذا الموتور. بالنسبة للكاينيس ميتافيرس، هاد la version هذا ديال ياديا. دابا ياديا راه ما كيديروا تقريبا la gamme ديالهم راه كبيره، راه كيديروا des scooters، كيديروا حتى des motos équivalent ديال ال moto roadster. هادشي اللي بان لي، هذا بان لي بحال ال roadster. هذا في la puissance ديالو كيقدر يوصل حتى ل 10 K، يعني تقريبا واحد 10000 واط. تبارك الله. Alors 10000 واط، باش نشرحوا شحال يقدر بالنسبة للموتور ديال الضوء، ما كيكونش فيه سيلندر باش كنحسبوه واش moins 50 cc ولا واش خصو permis ولا ما خصوش permis. Donc بحيث ما خصوش يكون عنده permis، كيكون الموتور la puissance ديالو قل من 3500 واط وكيكون ما كيفوتش 45. Alors ملي كندويو على هاد la gamme هذا، كندويو على 10 كيلو. Donc permis. اه permis. 10000. Permis الشباب، ال permis هذا. هذا permis équivalent ديال واحد 150 300. الا جينا ناخذ par exemple سميتو، كما كتشوف كيجي avec transmission chaîne, disque frein avant arrière ABS, avec batterie lithium. تبارك الله هادشي سي صلاح. المهم هانتوما الشباب، كاين les trottinettes، راه هما عندهم trottinettes. Trottinettes، prochainement غيكونوا عندنا la gamme 6 Pro، كاين عندنا حتى Trooper، هاد les vélos électriques تما غيكونوا عندنا prochainement. سمعتو، قال لكم لي حتى شي معلومه. هاد التليفون، كاين showroom في 2 مارس فيدا، دوزو. و انا جيت هذا المعرض، ولكن راه صراحة انا راه كنشوف الماطر ديالهم كيسيركوليو بزاف في كازا. و واحد السؤال اللي غنسولك اللي مبرزتني انا و apparemment غيبرزت الناس، هو pièces de rechange، les pannes، هادشي عنده الحل؟ شوف، بالنسبة باش نكونوا واقعيين، ما كاينش شي véhicule كتسيركيلي ما كيكونش فيه مشاكل. ضروري. داكشي علاش الناس اختاروا الموتور ولا ال véhicule généralement اختاروا معاه ال garantie ديالو، يعطيو معاه la garantie ديالو. اللي علاش بغيت نسمع. حنا Culture Moto déjà كنا كنخدموا، عندنا واحد l'historique مع كيمكو عندي انا كيمكو. كيمكو الحمد لله واحد la marque اللي عاطيه les preuves ديالها في ال marché وما محشماناش مع les clients ديالنا. Donc في le choix ديال ياديا، فاش جبنا ياديا en 2023، كان ضروري علينا خاصنا. تشوفوا marque اللي تكون solide، fournisseur اللي يكون تا هو solide، اللي يواكبنا في ال politique ديال الخدمة ديالنا. Du coup هي عندك عامين ديال garantie ولا 20 كيلومتر، وعندك des entretiens périodiques. كل واحد كيشري موتور ديالنا عنده chaque 4 mois يجي يدير واحد l'entretien gratuit، ما كيخلص والو. ومن بعد الا احتاج شي حاجة تبدل، راه ال pièces كامل disponibles. راه شوف، هادي راه ما كاينش ما احسن منها، لان اهم حاجة هي ال pièces يكون disponible. ملي كتبغي تشري une marque خاصك تشوف le service après-vente وتشوف ال pièces واش كاين. سي صلاح، شكرا لك بزاف. صراحة هادشي انا استفدت معاك بزاف، وضروري ان شاء الله ندوز عندك ال showroom ان شاء الله. ان شاء الله. هانتوما الشباب، شوفوا لي البيكالات هادو كي دايرين. شوف شوف هادشي دابا، trottinette كي دايرة حتى هي. هادي بالكرسي ديالها زوين، هادشي زوين. Apparemment كاينين حتى les pièces. هانتوما كتشوفوا راه كيديروا les pièces de rechange، المسائل ديالهم كاملين. انت شوف، ها هي دابا هادي راه بحال الموتور هادي، تبارك الله. هادي je pense tout terrain، هادي تعطيها ال piste ب les amortisseurs ديالها بكلشي، تعطيها ال piste، تعطيها كلشي تضربو. هادي عندنا trottinette. فين عندكم المحل؟ كاين اخويا عندنا في كازا، مرحبا مرحبا. ال dépôt عندنا في كازا بزناته، وعندنا في فاس. فاس. جوج بهم كاين. numéro التليفون اللي غيتصلوا به ويعيطوا عليك؟ لا، على راسي، فوق ما 24 sur 24. شحال نمره التليفون ديالك؟ 06 3 3 0 883 70. ساهل. Top qualité في المغرب، راه الحمد لله دابا دايرة ضجه في المغرب. بالنسبة لهادو هاد les pièces ديال la moto، c'est quelque chose de très bonne qualité الحمد لله. هادو ديال المطر العاديين ديال زعما ديال كما كنقولوا ديال les circulations، ديال 110 الى اخره الى اخره، ديال 96، que ce soit من les kits chaînes، من les cylindres، من les accessoires، من ال engine parts، يعني الماكينه، كلشي كاين très bonne qualité. من la moindre des choses، هاد la brand، la moindre des choses فاش نشوف هادي راه الحمد لله معروفة في المغرب، لا تدير بلاصتها مزيان بزاف في المغرب. الله يسخر، الله يسخر السي الفلالي. الله يحفظك، مرحبا. شكرا لك. على راسي وعيني. 125 هذا الدراري، هذا 150 لا 50، هذا 50. Alors شباب، احنا معايا سي سليم. Alors هنا c'est une nouvelle marque اللي غادي نشوفو عاوتاني، donc غادي ناخذ une idée عليها. سي سليم، مرحبا بك la chaîne. Alors c'est la marque، هضر لي عليها، l'origine، l'existence ديالكم في المغرب. Alors احنا، السلام عليكم، احنا بدينا سيدي عام 21، بدينا sur le marché marocain. عندنا la marque Kensi و la marque TI. Donc ces deux marques, c'est pas des marques qu'on a créées, c'est des deux usines de production موجودين في la Chine. معناتها الناس يقدروا يقلبوا في جوجل، غادي يلقاو هنسيم le site ديالها و TI le site ديالها. مختصين في الماطر thermique، essence و électrique بجوج. Donc بالنسبة كنبداو من 50 cc، عندنا ال Super Cub، عندنا les scooters، الموستانج ST 50، la Légende. وبالنسبة عندنا 125 حتى هو 125 و 150. بالنسبة لل électrique، on a deux actuellement، عندنا جوج ديال les موتورات. موتورات Vision كيكون فيه deux batteries lithium، كنخدمو غير بالليثيوم، ما كنخدموش بال acide. L'acide la durée c'est قصيرة وكاين problème ديال maintenance. ال lithium c'est une technologie très stable و longue في la durée، كتعطيك même l'autonomie كبيره. Donc ال Vision، عندنا ال Vision هو هذا، كتكون فيه l'autonomie. وهذا ياك سي سليم؟ هو هذا ال Vision، هو هذا كتعطينا autonomie تال 140 كيلومتر. 140 كيلومتر. 140 كيلومتر 45. À 45 140 km à 45 km heure، 140 km à 45 km، حيت هذه مهمة القضية هذه. بزاف 45 كيلومتر. 45 كيلومتر، حيت الناس بزاف الناس كيقول لك انا كندير عندي موتور كيدير 150، ولكن المعلومة المهمة ما كيقولوهاش، شحال la vitesse. La vitesse. La vitesse هي مهمة بزاف. كندير 100 كيلومتر، اعطيني la vitesse، شحال la vitesse؟ علاش؟ شحال ما كتزيد في la vitesse شحال ما كتاكل. بزاف الناس كيقول لك مثال انا كندير عندي 150 ولا 200 وهذا و la vitesse. دابا انا بالنسبة لينا الموديل ديالنا حنا ديالنا هذا ال Vision كيطلع حتى 190، ولكن 25 kilomètres heure. D'accord. 45 kilomètres heure، 140 كيلومتر. هذا c'est des conditions. C'est un critère اللي important. Très important، très important. L'autonomie مربوطة ب la vitesse. C'est normal، normalement الا كسيريتي غادي ياكل لك، ولكن انا je pense que 45 kilomètres à l'heure raisonnable. Très raisonnable بالنسبة للمدينه، c'est très très très. و la sécurité. هما deux batteries amovibles، كتحيد ال batterie. دابا actrice كاينه في هذا، mais l'arrivage جديد غيكونوا فيه deux batteries. Deux batteries. Une seule batterie، كتحيد la batterie ديالك. كتهز معاك. كتهزها معاك، كتشارجيها فين ما بغيتي. كل batterie عندك فيها 60 كيلومتر. تعطيك 70 كيلومتر par. 70 كيلومتر. هانتوما كتشوفوا الشباب، هذا دابا électrique. المزيانه فيه الموتور حتى هو le moteur تاع moteur Bosch. بوش. شوف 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 لي la moteur Bosch 2000 watts، même si chinois، mais les produits اللي كيكونوا فيه c'est de qualité، معناتها ما كنجيبوش شي حاجه. بان لي عندكم حتى 150 je pense ولا 125. 150. بقيت معنا شي شويه، كان واحد la surprise غتكون هنايا، واحد TX 150. Il est extraordinaire. واحد 5 دقائق sont en train de le monter، وغتشوفوه معنا ان شاء الله. انا و 125 كاينه بعدا 125. انا الدراري شوفوا لي 125، الماطر 125. الدراري شوف لي la nouvelle technologie، ال nouveau design عاوتاني. شوف ال design هنا كي داير. صحاب ال GS اللي كيبغيو ال GS، ال GS كاينه في هانسيم، ها هي. شوف القدام ديالو كي داير. هذا GS 1300. تبارك الله الدراري، phares antibrouillard، LED، كلشي. راكب. راكب، intégré هذا. Tu peux changer les couleurs فيه، يا بيض يا صفر. D'accord، كيتبدلوا ليه الالوان الدراري. مخير. ال phare. مخير مخير. 125. لا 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 لا. Édition limitée هذه، ويلي ويلي. 125. دراري هذا المدينه، والله العظيم مول الطريق. شوف حتى ال siège ديالو راه شوف كيفاش داير. هذا تقدر تحيدو، دير ال box، دير box كبير على دير box. ال box كيقدر تحطو هنايا كاع، تقدر تحط هنايا و deux places هنايا. انا عندي deux motos، عندي وحده سكوتر وعندي وحده trail، donc عارفه شنو كاين. انتم الدراري عندكم فين تحطوا les accessoires، الصرف ديالكم، السويرتات، المسائل. المهم تبارك الله عليك السي سليم، فين عندكم؟ كاينه ال Mustang XL 125 حتى هي. Mustang XL 125 روده كبيرة 14 16 et le fameux Mustang 105. 50 ST ST. ST 50. ولا. هذا معروف. انا الدراري السكوترات، اللي بغى المدينة وبغى يسركل ساهل، راه هادشي اللي خدام، راه ما يكذبش عليكم الكذاب، les scooters هما اللي خدامين. حاجة كلاسيك زوينه. هادشي بان ليا ثاني خارج عندكم عامر options، ماشي؟ عامر. D'accord. كلشي LED. Design الدراري خطير، design واعر. Les couleurs مع هذا مع هذا مع top case ديالو، شوف لي شوف لي شوف لي، الله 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 الله. حاجة مهمة très importante، مع احنا la société اوفيسكو les pièces de rechange sont disponibles. هذا مهم هذا le point. Les pièces de rechange ناكد عليها disponibles pour nos clients. معناتها غتمشي عند ال comptoir شي واحد كيبيع les pièces de rechange ما غاديش تلقاهم. Il faut contacter la maison mère وكيصيفطوا لك les pièces. فين عندكم السي سليم؟ عندنا الادارة كاينه في بالمير في المعاريف. والمصنع كاين في بوسكوره. بوسكوره، d'accord. انا الشباب انا شوف. هادشي راه électrique. صراحة هذا المعرض فيه الجديد بزاف الدراري، والله الا فيه الجديد بزاف. هانتوما كتشوفوا. شوف apparemment هذا هو اللي عاطين لصحاب la poste كيخدموا به، هو هذا شيه. دابا sûrement دايرين شي convention. هادشي électrique ولا فيه le design ولا فيه. شباب انا مع une nouvelle marque، معنا سي لطفي، غادي نشوفوها دابا ان شاء الله. شوف كاين الجديد دراري، كاين الجديد. تلاحوا شوية ال électrique، راه كاين ميدار فيه design moto، فيها design، فيها l'autonomie de batterie، تقدر تشد لكم ما تبقاوش مبرزطين كل مرة charger charger charger. سي لطفي oui سيدي، هادشي عندكم تبارك الله زوين. بارك الله فيك، merci beaucoup. Alors نبداو فين كاينين نتوما بعدا exactement سي؟ Alors on est installé sur Témara حدا رباط. Voilà, on a un dépôt تما، dépôt avec un showroom. Et effectivement, on présente les nouveaux modèles, puisque c'est un nouvel arrivage qui est arrivé le 23 juillet. D'accord. Ça fait longtemps. Depuis 2021 qu'on est dans la mobilité électrique. تبارك الله 2021. وانتم الشباب راه الناس عندهم l'expérience، ماشي يلاه بادين ولا شي حاجة. Alors نشوفوا بان لي الموتور، بان لي عجبني، حاطينو ب top case ديالو، هادشي اللي كيقلبوا عليه les jeunes دابا. درتوها زعما حتى la moto زوينة. Alors بحال دابا هاد la moto شحال l'autonomie de batterie ديالها، la vitesse؟ هاد la moto elle existe avec deux modèles, avec une seule batterie et avec deux batteries. D'accord. Alors, avec une seule batterie, vous avez une autonomie de 90 km en roulant bien sûr à 45 km/h. D'accord. Ce qui est logique. Comme pour les voitures, pour tout, quand on roule vite, on consomme plus. D'accord. Donc 90 km à 45 km/h. Il y a la possibilité de mettre une double batterie où on va monter à 180 km d'autonomie. C'est bien. Voilà. Il faut savoir, ce qui est encore mieux, c'est bien, c'est encore mieux, c'est que pour charger une batterie, c'est 2 heures, même pas moins de 2 heures. Donc on a 2 dirhams pour faire 100 km. Excellent. 2 dirhams. Donc pour faire 180 km, tu feras 3-4 dirhams de ce que vous allez payer par rapport à l'essence. Voilà. Exactement. Donc ce sont des motos qui ont 3 vitesses. Une vitesse à 45 km/h, une autre vitesse à 60 et la troisième vitesse, bon, parce que c'est un moteur de 3000 watts. Ah, d'accord. Elle peut monter jusqu'à 80 km, mais aujourd'hui, avec ce qui se passe, il y a possibilité de chanter avec le 80 km. Parce que c'est un... Fait les modes. Il est avec, il y a trois modes. On peut supprimer le troisième mode si vraiment on nous dit qu'il ne faut pas que ça dépasse tant de kilomètres. Voilà. Pour que ça reste dans les normes. Pour qu'on reste dans les normes. D'accord. On se pliera aux règles qu'on nous. Ana Shabab, شوفوا لي ال tableau de bord. Voilà, là il y a deux batteries parce que c'est un système avec deux batteries. Donc on a l'autonomie, elle avance au fur et à mesure qu'on circule. تبارك الله. Deuxième. هادو les modes الدراري، شتي كيبدلوا les modes غير من هنايا كتبدلهم. وانت في marche arrière. Bon, même pour un deux roues, je sais pas si c'est efficace, mais كاينه la marche arrière. الا كانت شي طلعه شي عقبه ولا هذا تعاونك. ولا 5 km/h en marche arrière. تبارك الله عليك. Double batterie. الله الا مزيان. تبارك الله عليكم. D'accord, boîte à gants حتى هي. هانتوما اللي بغى يحط ال casque ديالو كاين ال top case، كاين هذا. المهم هذيك كتبقى غير optionnelle الدراري، و راه عندك هنا بحال دابا فين تحط ال casque ديالك، ما عندكش مشكل تحط المسائل الوريقات ولا هذا. هذا avec plaque, avec ياك homologué CNEH, elle a eu son homologation. Donc maintenant les clients ils vont avoir leur papier, ils vont au centre de contrôle technique classique et après un titre de propriété. Assurance, c'est entre 500, il y en a qui vous la mettent, font à 1000 dirhams et il y en a qui vous la font à 540 dirhams, en fonction des assurances. تبارك الله تبارك الله. بالنسبة لأهم حاجة les pièces de rechange باش الناس يرتاحوا. حنايا on a un dépôt avec pièces de rechange. On ne vend pas, on veut vendre la qualité et on ne vend pas زعما des produits, faire du one shot. On est là, les pièces de rechange sont disponibles. On a des réparateurs agréés sur tout le Maroc. Pourquoi? Parce qu'on a monté, on a gagné le marché du Barid avec ces moteurs. Ils ont livré les facteurs. Donc eh ben, on a en fait, c'est nous qui l'avons réalisé. Donc on a créé des réparateurs sur tout le Maroc. Qui sont formés par notre technicien Aziz. C'est lui qui forme tous les, il a formé tous les techniciens. هذا هو السي عزيز الشباب، ها هو ال technicien ديالهم. Voilà. Et donc tous les techniciens sur tout le Maroc sont formés à la réparation. Pour assumer داك la responsabilité avec le marché البريد راه. Voilà, pour البريد mais pas حنا il n'y a pas que البريد. Il n'y a pas que البريد زعما غير راس. حنايا البريد. خاص الناس يوصلوا من البراوات ديالهم. خاص، ولكن ال client انايا je veux qu'il soit satisfait. علاش؟ Parce que si le client est satisfait, il va nous faire de la publicité. Exactement. C'est tout. دابا c'est la tendance، دابا خاص الناس elle commence à changer un peu de mentalité، ولاو كيتلاحوا شوية l'électrique، ولاو كيتلاحوا. ان شاء الله. Et puis on essaye aussi de peut-être les accompagner. On a des financements Wafasalaf où le client peut acheter sa moto entre 12 et 24 mois. Il ne paye aucun intérêt, c'est nous qui prenons en charge les intérêts. يلا وزيدكم هذه الدراري. Voilà. زيدكم هذه. هذه pour Wafasalaf. المهم الدراري. Voilà. À bientôt ان شاء الله. À bientôt. راه عطانا المعلومات كاملين، donc راه حتى القضية ديال الفلوس هو راه شرحها لكم، ما غاديش يكون عندكم مشكل. Crédit gratuit. Crédit gratuit، نتوما تهزوا لا intérêt لا والو، باش ما تدخلوش في داك، راه عرفتكم باش غتفكروا. Donc اريز عمل واحد، شكرا لك، merci beaucoup pour les informations. Merci, au plaisir et au plaisir de te voir. ان شاء الله. Au magasin. ان شاء الله، ان شاء الله غادي ندوز عندكم. بارك الله فيك. Alors شباب، ما يمكنش، انا عارفين عندي الكيوجي، جينا المعرض، المعرض فيه سيم العائلة الفاميلا، راه ما يمكنش ما غاديش. عثمان راه معروف دراري، عثمان راه معروف، راه ماشي service après-vente، فاش ما بغيتوه، شوف فاش ما بغيتوه. عثمان، شنو الجديد عندكم في السيم؟ بان لي ماطر واعرين. السيم شي حاجة اللي vraiment واعرة، je pense قليله بزاف عند les motos وما كايناش، je pense كاينه عند السيم بوحدها، اللي هي هاد Hyper VVS. D'accord، شرحها لي اخويا، شرحها لي. نشرحها لك، ما غاديش نشرحها لك en détail. لا لا، غير grosso modo. VVS اللي غادي يتحكم لك في soupapes ما كيكونوش ب la chaîne، كيكونوا doubles. يعني انت غادي بواحد ال vitesse اللي قليل كيعطيك واحد ال couple اللي هو طالع. D'accord. غادي ب vitesse هو طالع كيبقى عندك couple طالع. D'accord. توصل لك، يعني واخا تكون غادي مثلا درنا هذا ال moteur vitesse cinquième وعاودتي كسيريتي ليه على غفلة، ديك le choc d'accélérateur كيعطيك الجهد ديال premier. فهمت. ديال Hyper VVS كيكون les soupapes doubles. شوف والله الا الجديد الدراري، والله العظيم الا شوف انا نقول لك واحد الحاجة الدراري، سيمو كيو جي. اما traction control system راه ولينا كندويو عليه بحال داخل في داخل فيه، كينفعني هذاك traction control انايا، والله الا كينفعني. شوف الدراري ال design، شوف هذا راه تقريبا، المهم انا ما بغيتش نشبهو بواحد الموتور، ولكن راه داوي على راسو الدراري. شوف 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 design كيفاش داير الدراري. انس vitesse maximum ديالو تقريبا شي فكرة، حيت ملي كنقولوا 400 كنقولوا 400، راه كنقولوا كاينه la vitesse. تقدر معايا على 180، حيت غير 300 ديال هنا كتمشي 155 150. هذا زايد عليه les soupapes doubles، بزاف د الحوايج بزاف les vraiment. انا هذا الموتور ما حد كل نهار كنديطايي فيه كتجيب لي شي حوايج les vraiment واعرين. اسماء انت راه فهمتيني غادي تضرب شي واحد من هاد، انت راه باينة. علاش لا؟ حتى كتبقى la bulle ديالو اللي هي modulable. انا الدراري la bulle ما بقاوش يكذبوا عليكم في الماركات الاخرين يقول لكم modulable. انا غنعجبهم بهاد اللعيبات. ويلي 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 ويلي. هاي هادي هاي غير les abonnés ديالك هادي ما درنا لهم هاد اللعيبة هادي، درنا حتى شي واحد اخر. الله يحفظك ليا اخويا عثمان، الله يكبر بك. دراري موتور زوين، كاين الجديد الدراري، ها هي 300 هادي راه معروفة، Joyride راه معروفة 300، ما كاع ما غادي المهم راه كاين الخير، كاين موجود 50 اللي عجبكم كاين. انا شوف لي عثمان راه شحال هادي عثمان؟ 508. لا مزقول. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. ديك يجي l'amortisseur ديالها latéral، يعني شي حاجة اللي ما تفكرش عليها واخا تدخل off-road شوية ما كاينش. دراري الطريق اللي باغي الطريق، اللي باغي الطريق ها الماطر ديال الطريق. ملي كنهضروا على 400 500 راه شوف سير في l'autoroute وسير مرتاح. بداو معاك من هادي. 50 هذه ياك. معاك حتى شي حاجة اللي في بالك. تبارك الله. لا لا، كاين الخير. ولا شوف، وهذيك هذه العروسه. هذه شوف، هذه العروسه. هذه كله كيقلب عليها. ال NH ديال الدراري. انا الدراري راه موجودة دابا ياك، كانت واحد الوقيته rupture تما، دابا موجوده. دابا كاينه باقا. les réservations ديالها كيدوها في le mois 5، كيتريزيرفوها في le mois 9، اش كنبداو ليفريو في الناس. الدراري كتباع باقا في الشينوا مبيوع، باقا في تايوان مبيوع سنه. الدراري قال لكم شهر 5 تريزيرفي وغتجيك في شهر 9، باش من الواحد ما يبقاش يجي يقول لك لا راه ما حكا غنكومونديها وما كايناش. ها هما راه كاين فيديو شهر 5 تاخذها شهر 9. الدراري راه ال NHT راه داويه على راسها، الناس اللي مجربينها راه عارفين شنو كاين. دابا شنو كندوي هاد لا ويلي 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 زوين هادي. انا راه شريتها ما عرفتش شي 1000 والصرف هادي ولا ما عرفتش شحال شريت. الومنيوم. زوينة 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 داكشي، اللهم بارك. ايوا الدراري باليو ها السيم ST. انتم راه كاين كلشي كما كتشوفوا، راه كاين الجديد. façon هذا هو l'objectif، هو نشوفوا شنو كاين جديد في المطار، شنو اللي كاين جديد في السوق. السيم راه معروفه، راه داويه على راسها، راه ما محتاجاش اللي غيهضر عليها. اسماء شكرا خويا العزيز، شكرا les informations، الله يسهل الامور. bon salon ليكم حتى نتوما خويا. شكرا. يلاه الله يحفظك. ميرسي اخويا العزيز. دراري جديد، انا بان ليا في شي سكوتر اخر نحيد داك الكيمكو نبدل، ما شي سكوتر اخر الصراحة. الدراري ملي كنقولوا سيم و QJ راه ولا عندهم l'électrique، وهذه هي اللي في حاجة اللي ما كنتش عارفه انايا بصراحه، يلا عرفتها دابا، راه عندهم l'électrique تبارك الله. هانتوما موطور بادي ب 11000 درهم باش تشوفوا. donc اللي بغى شي حاجة ديال الضو راه كاينه. وبطبيعة الحال راه كمال سايكل، فهمتي، راه كمال سايكل، راه ماشي شي شركة اخرى. سيم QJ دابا l'électrique. ها انتم موتور 6500 درهم، قاضي الغرض. اللي باغي لوليداتو باش يمشي للمدرسة ولا باغي شي واحد يمشي يخدم به في كازا. je pense les seuls اللي حاطين les prix في هذا الصالون هذا. design صغير زوين، 2000 واط، 100 kilomètres à l'heure، تبارك الله. احنا دبرنا على شكيريطه بعدا نجمعوا بها شوية l'énergie. سوزوكي الدراري، البرغمان راه هو واقيلا يلاه غيجيبو يحطو، واقيلا كنظن. ها البرغمان الدراري القصة ديالو. هانتوما الدراري الصالون بصراحة ما كبيرش بزاف، ما عامرش بزاف، ولكن كاين ميدار. هانتوما شوف، هانتوما راه ليا عاوتاني الجديد، راه ليا الجديد عاوتاني. انا الجديد الدراري. ها السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انا الدراري، انا اصحاب الماطر، انا الماطر الجديد في الماطر عاوتاني. ولكن هذا عجبني، هذا الدراري هذا عجبني بزاف. ها هي هاد la marque هادي، شنو سميتها هاد la marque؟ سيكلون. شنو هي؟ سيكلون. سيكلون، d'accord. الدراري style roadster، فيها 400 400 cc. طريق شوف والله العظيم الا فيها واحد المنظر كيبان، ما عرفتش كيبان لكم في الفيديو ولا لا. الدراري فيها واحد المنظر خطير بزاف وكتبان robuste صحيحه، ماشي design خطير، design خطير. apparemment حتى الجلسة فيها confortable. غادي نجربوها نشوفوا. بسم الله. هيا la marque الدراري سيكلون، tableau de bord داكشي. صراحة الدراري كتحس بها maniable، فهمتي ولا لا؟ تقدر تتحكم فيها، تقدر الرادياتور كاين الشاكمه. كاينين d'autres modèles ان شاء الله. هذه شحال فيها؟ اسمح لي، هذه؟ هذه 250 cc. 250، تبارك الله. انا الدراري، انا اللي باغي ال trail، الدراري اللي باغي يضرب ال piste وباغي يضرب في ال off-road، ها انتم، انا عندي 600 سي سي، فهمتوا؟ غتدخل، كاينه حط، ها هي الدراري، قال لك غادي يدخلوا 600، هاي غادي يدخلوا 600. كاين المهم كلاسيك، او الدراري، ها الكلاسيك. المهم هذا تقريبا قريب لهذا اللي قريب. دراري، الريمكو، الريمكو، ما الريمكو ما كاينش اللي ما كيعرفهاش. انا الدراري عاوتاني راه كاينه صحاب triporteur، اللي باغي triporteur ها هو. السلام عليكم. ال électrique في الريمكو، يلا الجديد الدراري، يلا عيش ليا عاوتاني. تبارك الله، كاع les marques ولاو كيديروا ال électrique. Je pense هادو واش غيكون 50 ولا ما عرفت شحال. المهم كاين الجديد في الريمكو. الريمكو راه داوي على راسو، راه كاع ما غادي نهضر نشرحها ولا نهضر عليها. انا الدراري، انا صحاب الكوادات، صحاب الكوادات، شوف ليا، شوف ليا، شوف ليا، تبارك الله. سوزوكي، سوزوكي كاينه هنايا. الفيستروم الدراري 250. الله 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 الله. كاين الجديد الدراري، كاين الجديد. الكروس، صحاب الكروس، انا اللي باغي يحنقص في الرملة 400، اللي باغي ينقص في ال off-road. انا الدراري انا 400 couleur bleue واعرة. و les quads، انا الدراري، المهم راه كاينين les marques، كاينه طلات هادشي صراحه، تبارك الله. ولا عندنا l'offre في المغرب. المغرب ما بقاش limité en termes de moteurs électriques ولا هادشي، ولا الموجود الحمد لله، موجود الخير. هذا كاع ماشي، هذا ماشي لا لا لا، هذا خصنا نهضروا عليه، هذا خصني نهضر عليه، ما يمكنش ما نهضرش عليه. مصايب في المغرب. هادشي مصوب في المغرب في l'usine في كرشي. تبارك الله. دابا شوف، ما يمكنش هادشي ما خصنا نعرفوه صاحبي، ما عارفين. انا بعدا ما عمري عرفته. ياك؟ انا كنصوب الماطر، ما عمري عرفت هذا راه كاين المغرب راه كيصايب موطور 100% marocain. ماشي 100%، واحد تقريبا واحد 90% حتى 80% produit local شي تصاوب في l'usine في برشا. تبارك الله. Donc تنجيبو quelques pièces اللي تنجيبوها، mais après ال fabrication ولا المونتاج ديالو هنايا في المغرب، que ce soit la moto، que ce soit la batterie ديالو ديال ليتيوم. سي اسامه، d'accord. بالنسبة لهذا الموتور دابا، انا شفت الماطر، بالنسبة l'autonomie de batterie ديالو حتى هو يا واخا، donc هذا الموتور فيه جوج ديال les versions. كاين version ديال هو نيت le moto هو avec batterie ديال 30 امبير 72 volts، l'autonomie réelle ديالو توصل واحد 90 حتى ل 100 كيلومتر. تبارك الله. Donc وكاين ال version الثانية ديال avec تمشي مع batterie ديال 45 امبير 72 volts. Donc هاد les batteries بجوج اللي تنقول لك مصوبين عندنا هنا في المغرب في l'usine في برشيد، des batteries lithium. Donc هذا اللي دوينا عليه الاخر ديال 45 امبير توصل l'autonomie ديالو réelle واحد 120 حتى 130 كيلومتر. تختلف على حساب les modes vitesse اللي غادي. على حسب les modes، فيه وقيلا شي 3 modes. 4 les modes vitesse. فيه 4 modes. الدراري شوف، شجعوا المنتوج المغربي. انا نقول لكم علاش الدراري، ديما في اي حاجة شجعوا المنتوج المغربي. راه ملي كتمشي l'usine في المغرب غتلقى خدام فيه واحد سميتو محمد، واحد سميتو مصطفى، واحد، فهمتي ولا لا؟ Donc راه ولاد البلاد، ولا ما نشجعناش البلاد ديالنا تخدم، راه غدا ولا بعد غدا يسدوا لوزينات، راه ما غتبقاو تدوروا، نتوما غتبقاو تدوروا. Donc من هذا المنبر ديالك تنبغي ندعو الناس كاملين انهم يمشيو l'usine اللي في برشيد يزوروه، مرحبا بهم في اي وقت. ان شاء الله انا غادي نجي. انهم يدخلوا يشوفوا les machines اللي كاينين، يشوفوا les motos اللي كاينين، يشوفوا les fabrications ديال هاد les motos كاملين. هادشي كله مصايبين. كامل مصوب هنا في لا ما يمكنش. شوف تبارك الله، شوفوا الدراري، ها انتم triporteur، moteur les courses، هذا الناس مساكن اللي عندهم الاعاقه، اللي كي المهم موتور رانسو. شوف موديلات واعرين صراحه، برافو علينا، برافو للمغاربه، والله حتى برافو للمغاربة الدراري. انتم الدراري راه ماشي مستورد، مصنوع في المغرب. ها هي drapeau المغربي الدراري، drapeau المغربي. تبارك الله تبارك الله. Alors سي اسامه، واش les showrooms فين عندكم les showrooms؟ كاين عندنا جوج ديال les magasins اللي تابعين لينا وتابعين la marque ديالنا، كاينين في كازا، كاينه وحده في درب النف وحده في تريسيان. D'accord. السوق ديال المغرب. D'accord. وكاينين les fournisseurs، الناس اللي مبيعين لهم حنا déjà les motos ديالهم، les distributeurs ديالهم. Les revendeurs. Les revendeurs كاينين في كازا، كاين في مراكش، كاين في اكادير، كاين في وجده، كاين في طنجه، كاين تقريبا في كاع les villes ديال المغرب. كاين الناس اللي مبيعين لهم حنا les produits ديالنا وتيعاودوا في البيع. مزيان. Donc الدراري شوف، اهم حاجة في هذا الشيء، حنا هضرنا مع ناس اخرين اللي كيقول لك راه كاين ال pièces موجود، pièces rechange كاين، زعما هذا راه كيتسايب في المغرب، راه كلشي عندك في المغرب وما غاديش تلقى مشكل في les pièces de rechange. Ça veut dire تقدر تمشي لبرشيد تاخذ au cas où، فهمتي ولا لا؟ Donc les magasins ديالنا كاملين كاين les pièces rechange ديالهم، لما تنحطو موتور تنحطو مع les pièces ديالهم. تبارك الله تبارك الله. سي اسامة كنشكرك. تبارك الله عليك، مرحبا بك. انا الشباب، المهم راه كاينين موديلات تبارك الله، كاين الجديد، كاين السلام عليكم les casques. انا الشباب البنوات تا هما كاينين بطبيعة الحال. نشوفوا دابا نسول فين كاين هذا المحل، صراحة كيهمنا نعرفوا فين عندنا manque صراحة في المغرب، بنوات في المغرب. كما كتشوفوا هما راه كاينين البنوات. انا يلاه كنت كنهضر مع السيد دابا على بنوات رخاص اصاحبي في الشينوا بزاف، وهنا في المغرب كيدقوا لينا البرا، والله الا كيدقوا لينا البرا في المغرب رخاص. المهم هذا هو l'usine ديالو Super Trans. قال لك زعما المهم راه كيفكر باغي يدخل المغرب، باغي يدخل يبدا يبيع هنايا. هادشي اللي كاين. من هنا غادي نقول لكم نهاية الفيديو. شكرا لكم اللي تبعتوا، نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، هذا عجبكم بزاف. ما تنساوش بارطاجيو، خليو لي like، والى فيديو قادم ان شاء الله. الله يعاونكم.